بيعيشوا في كاتالونيا ديل لما بيكسبوا كده بالحظ تلقاهم عاملين ليلة وكوراراك وكوروروك، مع انه اقسم بالله العظيم لو احنا اللي كنا كسبنا الكاس ما عملنا اللي هم بيعملوه ده، والله العظيم. يعني اقدر اقول لك امبارح ما في story ما القى فوق شوف كاتالونيا رافعين وفرحانين واحنا شلنا الكاس واحنا، مع انهم اصلا جو هنا بالتعب. احنا الريال بنغمض ونفتح بنصحى في البطولة في اخرها، هم يجوا في التعب وفي اخر لحظة لما يجوا يشيلوا الجون بعد تعب وصعوبات ومعاناة تلقاهم خلاص فرحانين انهم شالوا الكاس. يا اخي والله العظيم مع انه احنا لو كان كسبنا ما كنا عملنا كده اصلا. ليه؟ عشان كده بيقول لك شنو، دايما العين بتكره الاحسن منها. لما تلقانا احنا طول ما احنا في الصدارة واحنا ماشيين قدام واحنا واحنا واحنا، دايما بتلقى الحسد عليك، تلقى العين كلها عليك انت. والزول لما بيكسبك وبيفرح، انا حاسه لو كسبت زول اقل مني مثلا في اي سباق او اي حاجة ما بفرح عشان هو كده كده اقل مني، بس لما يكسب زول اعلى منه وهو مقتنع من جواه ان الزول ده اعلى منه، عشان كده تلقاه فرحان بزيادة. وعلى العموم هلا مدريد.